مو تقولي لي خطيه. عمي دوقف، شبيك؟ دخلي ماما مستجنة بالبيت، انت تهجيها تهجيها بس تريد تطلع، شبيك؟ ما تخافن الله؟ سكتي ليش ام لسان، لسان شطوله ادبسزه تحكي. ما يخافن الله. هلا. نحبكم هواية ونموت عليكم، يلا سووا like. سووا like يلا. مرتو ما مرتو نرجع. رجعت. رجعت لكم، بس اهم شيء عندي تسوون لايكات، تشيرون الفيديو، تنشرون الفيديو بكل مكان، تشيروني اصدقائكم اللي نسيتوني. حبايبي راجعيكم ان شاء اشتركوا الله. بالقناة، هسه نريد القناة تطب لل 4 مليون، ترى نخليها تغيب سنة وسنتين، ويوميا ننشر لكم الساعة ب2 الظهر. اقول حظك تظلين قاعدة بالبيت ما تطلعين. يا معودة شو اسوي، هذا ما يقبل، بس يقنقب فوق راسي، ما يخليني لا اطلع منه ولا اروح منه. قعدي وسكتي. وانت قاعدة وسمعيني بكلامه. شو اسوي لعد غير رجلي يا معودة، قابل شنو اكسر كلمته واطلع؟ يا اصلا اني اذا ما اطلع يوميا ما اخلي مكان ما اروح له، واذا افكر يحكي وياي قبل اروح البيت اهلي. دعاني دوقف، شبيك؟ دخلي ماما مستجنة بالبيت، انت تهجيها تهجيها بس تريد تطلع، شبيك؟ ما تخافن الله؟ سكتي ليش ام لسان، لسان شطوله ادبسزه تحكي. ما يخافن الله، يهجيان النسوان قوة. شبي وسكتي، معليش بيها معليش بيها يا معودة، هاي ام لسان على ابوها على من تطلع بعد. المهم يا معودة قاعدين وساكتين بهالبيت هذا، وين اروح اني؟ ما تقولي لي وين اروح؟ يا معوده غير الجو، اللي تظلين مختنقه بالبيت. شنو هذا الجو حار، صارت حرت كلش حرت، يا الله يا الله. يا معودة قومي، يمكن ابوك اجى، قومي ام لسان افتحي الباب. الا اقول للبابا. لا تقولي له خوفتيني. اي فيها يا معودة، دخلت توليها لسانها شطوله. قال هذا الدلال مالتكم. هذا شيء اكيد بابا. بابا. شلونك حبيبتي؟ زينة. زينة؟ ايه. يلا بابا امشي. يلا قولي له ما دام اجى قولي له. يا معودة سكتي هسه اقول له دقيقة بس شوفها ما يقبل. السلام خالد. عليكم. عليكم السلام. خير. شلونك كاظم؟ شلونك؟ اقول لك هاي صديقتي ام كيان، تعرفها؟ اهلا وسهلا، اعرفهم كيان، اهلا وسهلا. بيك اكثر. اقول لك بدها تقول لي امشي وياي للسوق، قلت لها تروح للسوق، قالت لي تعي وياي، قلت لها ما يقبل كاظم، خلي اقول له الاول. شو تقول؟ لا أروح؟ للسوق بس نجيب كم حاجة ونرجع. يا الله، اي روحي تونسي افتري طب مطعم مول، هسه روحي. شنو اللي عاد ليش شكو بيها؟ مو انا قلت اقول لك الاول، قلت عمي خاف ما لا تقبل. تقولي لي روحي هسه، روحي روحي، اذا محتاجه فلوس انطيك. لا عندي فلوس. خلاص لعد روحي. ها ظل الهسه ما رايح. مامو ما يقبل. قعدي قعدي اقص ايدي، لو دا يريد يبيع ذهبك، لو مواعد له وحده يريد يجيبها، لو متزوج عليك، اكو وحده من عندهن. لا تقولي لي هاي هيجي خالية سالفته، لا تقنعيني. سكتي عافية، لا تحكين هيجي، ما عنده هاي السوالف غير زوجي واعرفه. هماتين مستوى. عمي شبيك شبيك تحرقين بامي، تريدين بس تهجين على بابا. عمي شبيك بس هجامة بيوت انتي. لا تدافعين لابوك، شمشتي شمطي. لا ما منطيني شي، بس انتي هجامة سكتيها البيوت. بنتك هاي ام لسان. مو دا اقول لك عوفيها، ما ليش دخل، هاي على ابوها. هو هذا نفسه اللي قلتي ما يخليني اطلع وما يقبلش، عجب قبل. عمي شبيكن شبيكن تحرقين بامي على مود تروحين شبي يم بابا. يلا شبي شبي، قومي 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 يلا، ما ليش دخل. ما اقوم. دبسزة تدخلين. والله شمدريني خيه، ما ادري صدق شو هاي اول مرة يسويها ويطلع هيش طالعه وياي، ما ادري. خل اشوف شنو سالفته بالله، شنو وراه من سالفة. اكو وراه موضوع. يا خيه صدق. خليني انا اقوم اروح. ها ما وراه. سويت يا وفلتي، سويت يا وفلتي، سويت يا وفلتي. قومي. حراقة. قومي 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 قومي، خلينا نروح نشوف ابوك شنو سالفته، هاي شلون هيجي يحكي، اكو انه ورا ابوك. امشي. هاي انت من قناعتي، هي يا الله. كاظم. شنو راحت صديقتك؟ اي راحت. اقول لك انت ايش عجب خليتني اطلع وياها، مو عوايدك ومو سوالفك. عبالي عندك سالفة مهمة، أنا شفتك ضايجة ومقهورة وصديقتك يمك، قلت خل تتونس. ها تتونس؟ لا والله السالفة بيها إن كاظم، السالفة مو خالية. مريم شبيها؟ هم حطيتي إلنا بالموضوع، ادري شبيها السالفة. والله اظن تريد تبيع ذهبي، قول اريد ابيع ذهبك. انت من هلك ذهب؟ هو برازيلي. شبيك حبيبتي؟ صدق كذي ما بيع ذهبك وما عندي شيء وتريدين تطلعين لا تطلعين، هاي شلون مشكلة ويا امك؟ هسه والله حار ابويا يطلعك ما تقبلين، ما يطلعك هم ما والله تقبلين. صحيح، والله حرت وياك. انت سكت ام لسان. حرت وياك. لا تتحدين ويا ابوك علي. لا تطلعين، حارمني من الطلعة وما تخليني اطلع وهاي. والشكين بي من يريد يطلعك الشكين بي قبل. هسه شو تريدين؟ اطلعين اطلعي، ما تطلعين لا تطلعين، لا تدوخيني. لا والله ما طالعه، قاعدت لك هنا وارد اشوف شنو نواياك. تبين السالفة مالتك كاظم لا عبالك. وانتي انا اعلمك ام لسان. هاي حشتي صديقتي ذيك. حشتك. لا صدق على قولتها، شنو من بابا ما يخليني، وشنو من بابا هسه طلعي وتونسي وروحي، لا وروحي مولات مولات ابو المولات. ايش عجب؟ شو اليوم ما طالع؟ مو عوايدك قاعد بالحديقة. والله قلت اليوم ما اريد اطلع، اليوم اريد اخلصها يم عائلتي. تدرين عائلتك؟ ايش قد اموت عليها؟ تدرين امك النفس مالي؟ تدرين ايش قد احبها؟ اخ. تدرين الناس كلها تحسدني تقول لي هنيالك عندك زوجة راقية وحلوة وجميلة. حبيبي حياتي يا بنتي، وطبعا هنيالي بنتي طلعت تشبهك. ايه اكيد غير اللي هتطلع. اي المهم روحك. ها خلينا نطلع مطعم، مول، كافتريا، ايش تردين حلو عليك يلوق لك نطلع له. ها اي طبعاً. فرصة ماما. صبري انت ام الفرصة. فرصة واحدة. ماما صبري خلينا نشوف ورا ابوك اكو دالغه كبيرة. ما ادري ايش. اي عيني. إيه. والبيت اعوفه واطلع خايسة، اعوفه وسخ. مالك علاقة ولا تفكرين بالبيت، هسه اتحزم اشد حزامين وانظفه كله، ما اخلي مواعين فراشات حوش. اول مرة بابا ينظف البيت يا باي، انا من العالم. حتى التواليت اغسله. ها ايش تردين بعد؟ والله ما دا اعرفك كاظم الصراحة. ملابسك اغسلها هسه، الم الملابس كلها وبالغساله واتحزم حزامي انا اشطفها واشرها. ها بعد معدل ونادر انت. يلا، روح، روح. نطلع؟ لا ما اطلع، ما اطلع، يعني اكو انه وراك ورا طلعاتك هاي ودوارغك كلها حافظتها. عندك شي كاظم؟ اطلع من الاخير كاظم. يعني وين ما اروح هسه جاي تركضين وراي، عندك شي عندك شي. اوف هذا اللي يسوي زين. خوف. هذا اللي يسوي زين؟ اول مرة يريد يسوي. لا والله مو زين. لا كاظم، لا كاظم، والف لا. عندك شي؟ راح ابقى وراك لحد ما اجيبها للتايهه هاي. شنو هي التايهه الضام لي اياها؟ لوجي. ابو حسين حبيبي الغالي شلونك؟ والله نعمة الحمد لله. يعني شنو يعني اقول لك احسن حسابي، انا بعد اسبوع وياكم ما فوتها هاي السفرة السليمانية، ما فوتها وياكم. طبعا. شنو سويت؟ لا لا بس انا فيك. والله انت تريد نعلمك الخطة نسويها حتى انت تسويها لك بابا. تدري ايش سويت؟ صار لي 3 ايام رحت الحبل على المرة، طلع براحتي، شطبي، مصرف، ولا تردين اهلك، صالون، حتى شنو من تجي السفرة اقول لهم مو بداريك، انا هم اطلع، مو بس لكم، مو بس هيك. بعدين هذه الخطة ايش فيك؟ قبل كل سفره انت تسوي. يلا بعدين اخابرك، بعدين. خطه مو؟ يا خطه هاي كاظم؟ تسلطين علي؟ لا صنط ولا ابد. بعد شنو؟ عرفت ايش قلت لك اني؟ زين كلب بين عند الساري انتو زين. شبلك؟ عندكم. انا ابوك الله يطيح حظك، ادبسز. هي هاي تربيتك. وين بدي تسافر عيني؟ واقول روحي طلعي طوي تعاي. شلون؟ اكسر ظهري على مودكم 24 ساعة بس ليك انت شو تطلعين وتطبين وصالونات وفلوس. باوع دا اقول لك مو صار لك 3 ايام ممهد الامور ومحضر الخطة مالتك وعبالك تعبر علي، ما تعبر علي، سفر ماكو، رجلي على رجلك تريد تسافر طلع. عائلتك افرض، اي شكو بيها؟ هيجي. اي. اي، وجدر دولمه ناخذ ويانا. إي. حلوة. وكيه. إي والله. ونصفق، طالعين سفره عائليه. عشان سفرة عائلية. بابا روح، إي، روح، إي. ماكو سفر، ماكو، انسى كاظم، مو عبالك. صدق دين الجلب من عند الساري، اخ من عندكم الزلم. مو تقولي لي خطيه دفعتك؟ مو اني اعرف ابوك وحافظته، صار لي كم سنه وياه، غير هاي الدوالغ مالته حافظتين. بدا يمهد الامور خطيه ويريد يسافر لسليمانيه. هي راح نخليه يسافر هوايه. بس صدق انت على حق. ناش عبالك، امشي حبيبتي امشي. هلا. نحبكم هوايه ونموت عليكم، يلا سووا like. سووا like يلا. مرتو ما مرتو رجعت. نرجع، رجعت لكم، بس اهم شيء عندي تسوون لايكات، تشيرون الفيديو، تنشرون الفيديو بكل مكان، تشيروني اصدقائكم اللي نسيتوني. حبايبي راجعيكم ان شاء اشتركوا الله. بالقناة، هسه نريد القناة تطب لل 4 مليون، ترى نخليها تغيب سنة وسنتين، ويوميا ننشر لكم الساعة ب2 الظهر. يلا سووا لنا like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. نحبكم ونموت عليكم. bye bye. ماما.